لا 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 لا، الجمعة، الجمعة الحلوة. شوفوا مين اجا. ليش زعلانة؟ اني عاملة diet. شو هاد؟ وقته ال diet كل ما تجي عند هاد هذول محسوبين. بس رغدة انت كل ما تجي بتقولي عندك عاملة diet، بس بحياتي ما شفتك يعني مكملة فيها. على فكرة سارة انا نحفانة، okay؟ قد ايه؟ نص كيلو هلا قولي لي. 40 40 شو اسمه؟ مليجرام؟ عم تطبخ حبيبي؟ شو عم بطبخ؟ هاي هذا العشاء. صرصورة. فكرتك حتستلميني على كيف عم باكل. ايه guys، ليه عم تاكل chips؟ I don't يعني I don't هي عم understand. تملح قبل مشان ما اوسخ ايدي. oh my God، نحن الناس مثل هيك ما بدنا اياهم. جايبة الناس الغلط عندك صراحة. كثير غلط. طب ها ليك زياد خلص. هي الناس الصح هون. عن جد. لا وين الشوكولا اللي مخبيها زياد؟ ليك ليك، هي لإلي، ايدك عنها، هي لإلي هي. دائما بيجيب extra. انا لي امسكي لي المعلقة لانه بده ينزل فيها لحاله هديك. دائما بيجيب extra شوكولا مشان صراحة يقعد ياكلها رح تاكلي لهيك من هذا بمعلقه. الشي كيف لازم. يعني؟ بس لا والله هي الاكلة عن.